الثاني رائع. ماري خلاص خبيلة انت ولد الناس لك يا حسون طل السباحة ولا فهمتي؟ هذا ما كان يعني ما كان لحظة. فهمتيني؟ هذا ما كان اللي غيفتش على شي حاجة يلقاها. انا اللي كان امنا، شوف انا كنقول لكم انتم المشاهدين، مشاهدين تكونوا شاهدين. انا ما خصنيش ننزل واحد المستوى تقولوا بلال كان كيقول بانه انسان يعني ما كيهاجم حدا. انا راه ما كنهاجم حتى شي واحد، وراه ما كنتجاوز الحدود ديالي مع حتى شي واحد، وكنحترمو. ملي بدا ال programme، احنا في نص ديال ال programme دابا، وما جبت حتى شي واحد وما اديت حتى شي واحد، ولكن اللي صبري حدود. انا كنقولها بنادم راه غيتصدم، فهمتي؟ راه غيتصدم. انا بعد مني، فهمتيني؟ انا بعد مني، بعدوا مني. الا انت عندك، الا عندكم شي حوايج بسيطة، انا عندي حوايج، انا ضارب حسابي، فهمتي؟ انا هذاك اللي صورني، انا غادي نقول لكم انا شنو عندهم. انا نقول لكم دابا اللي عندهم هما، انا نقول لكم شنو عندهم. عندهم انني كنت خارج من الدوش في بيت اللي كنا في الفيلا، خارج من الدوش، خارج من الدوش، خارج من بوكسر عادي، مدوش في داري، هذه كتسمى داري، في الدار ديالنا، خارج من الدوش عادي، داير فوطه بوكسر. شخص اخذ لي مقطع فيديو، شفتو في المراية، انا شفتو في المراية، شفتو انا هكا عادي طار، شفتو في المراية مصور كيدور معايا التليفون هكا. داكشي قديم كنا كنعملو حنا مازال صغارين، تصور ويلا شدينا التليفون تصور، فهمتي؟ هذا المقطع الا شفتو انا غنقول لكم من دابا، لا تسرب عارفوا شكون غيتسرب وعادي، فهمتيني؟ المهم هادشي اللي كاين، واللي عنده شي حاجة غير ينزلها الا كان عادي، اكيد عارف، عادي جدا، عادي جدا. انا خارج في الدوش بحال انت كتخرج في الدار، ماشي في الزنقة، انا خارج في الدوش في الفيلا، دوشت خارج حالي عادي، لبس حويجاتي عادي جدا، ما كاين حتى شي حاجة، ماني في الزنقة، ماني خارج، ماني حتى شي حاجة. تقدروا تشوفوا هذيك. انا علاش شفتوا هذا الفيديو خرج، غنخرج فيديو اكثر منه، اكثر منه، ما غاديش تقولوا ديك الساعة بلال راك غندافع على راسي. هادشي اللي كاين وانا علمتكم، وهادشي اللي كاين يعني، ما بلا ما ندخل شي تفاصيل يعني، هادشي اللي كاين. وانا انسان يعني ماشي داير هاد المعاطيات وعينا صابرين، عينا صابرين صافي، كتبقى تصبر وما خصهم يجروك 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 يجروك. ما مستوى دنيء، مستوى دنيء، فهمتي؟ عارف ما عندوش الحق، ولكن الناس هكا كتفكر. هذاك بالعكس عادي. انا لا شيني في الدوش، خارج من الدوش في غرفة فيها 3 الاشخاص عادي. عندك شكرا على 2 مليون، شكرا، thank you، 2 مليون تكبيسه، الله يسمح لنا منكم، يدكم طابو، فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. اما شي شخص اخر كيقول لك عنده شي تصريب ولا عنده شي حاجة، حتى داك بالنسبة للفيديو اللي تسرب، فيديو عادي جدا، فيديو انا كنرقصو عادي، كنشطحو في الفيلا، غتشوفو اكثر من هكا امام الكاميرات عادي، رقص عادي مع شخص كنت معه عادي جدا. قال لك فضيحة، اش من فضيحة، اش من فضيحة، فضيحة كتشطح، فضيحة كلشي كيشطح، كينشط مع راسو، زي مع راسك. شني الفضيحة؟ اللي يسمع فضيحة يقول ما نعرف شنو فضيحة، فضيحة هما اللي عندي في التليفون هذا، هادو هما الفضائح اللي عندي في التليفون، هادو هما الفضائح. الا شفتو ما تشوفوا فضائح، خليني ساكت، انا ما نقيس حتى شي واحد، ولكن هاي غيفتش عليا شي واحد راه يلقاني، والله ما نعقل عليه ولا نرحمو، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين يعني. شي واحد يدار ويطلع معايا يبقى يهضر في الشرف ديالي، ولا يطلع يعني يهضر في شرف شي شخص يعني كنت معاه في يوم من الايام، سطروا عليها، كنت معاه مش معاه، كنت معاه، تهضر عليه ما غاديش نسمح لك، لان في يوم من الايام كان معايا داك الشخص، كان معايا، سواء كان صاحبي ولا صديقي ولا صديقتي ولا حبيباتي ولا زوجاتي، كانت في حياتي، ما نسمحلكش تهضر عليها ولا تهاجمها، غيكون عندي نفس الرد لو هجمتي عليا ولا هجمتي على شي شخص كان معايا، غيكون نفس الرد، سواء كان في حياتي، كان يمكن كان ما بقاش، ولكن غتقيسو غنقيسك، غتادي غناديك، point final، باش نكونوا واضحين، فهمتيني؟ اما بديك الناس، ديك الفيديو اللي تسرب، راه ما نكذبش عليك، يعني هذيك الفيديو هذاك راه ما عجبنيش، واخا هو عادي، لان اصلا كان عندنا groupe، باش تعرفوا الحقيقة ديال ديك الفيديو، كان عندنا groupe عادي، كان عندنا groupe كنا كنبارطاجي، groupe ديال المشاركين، كنا كنبارطاجيو فيديوهات عادي، كنبارطاجيو فيديو، كنشطحو، حسبناهم خوتنا، حسبناهم خوتنا، حسبناهم صحابنا، حسبناهم يعني عادي، ما كاينش شي حاجه. رانا نستغلوا ديك المواقف، قال لك فضيحة ما فضيحه، تعال تشوف فضيحه. فين هاد الفضيحه؟ شنو فضيحه؟ وانت اللي كتقول بانك عندك صوره لإلي انا في الفراش، عندك صوره، عندك مع عندي صوره في الفراش. انا كنعطيك تصريح تنزل صوره، انا سجلوا المقطع، انا بلال المعزاوي اعطيك كامل الصلاحية في نشر هذه الصور اذا كانوا عندك هاد الصور هادو. فين يا لارا؟ لارا طالباني؟ ما طالباني لارا، يا كذابين انتم، ما في لارا. لا، واش فهمتوا؟ يعني واحد مجموعة ديال الاشخاص، فهمتيني، تصريبات وراه غنعملو وغنديرو وما نعرف شنو وكذا. بلال خلوا عليكم في التيقار، بلال راه ما يصلح لكمش. بلال داخل تجاوز البرنامج. هادشي اللي كاين، باش لا ما تخليوناش ندخلوا نفرجوا فينا العالم شنو وقع من وراء تركيا، شنو وقع، شنو وقع، شنو شوفت، شنو وقع والاحداث. خلونا ساكتين، خلونا ما بقاش نهضروا، بقاو نهضروا. المهم غيجبدوني راه غنهضر، هادشي اللي كاين. انا غيجبدوني غنجبد شنو وقع من وراء ال programme، شنو وقع، الكوارث اللي وقعوا، كوارث اللي وقعوا. خليونا ساكتين، فهمتي؟ اللي كيحسبوا بانهم عندهم شخصية وما كذا وكذا، ما نعرف. المهم انا ما نهضر حتى شي حاجه و لا ما كاين لا ظلم، لا ظلم لا والو. انا ما يقدوش عليا، والله ما يقدوا عليا. انا قلت لك جاوني في programme، جاوني في شهور، بلال ظريف، بلال يجوني في برا والله تنطحنوا، والله تيتطحن، اقسم بالله تنطحنوا، فهمتي؟ نطحنوا نطحنوا، فهمتي؟ ولكن جينا في programme وكذا وناس كتفرج وعندنا الاحترام، عائلات كتشوفنا وكذا، ولكن كيفتشوا عليك يعني ضرر، فهمتيني؟ ماذا ما كان. فين يا لارا؟ فين هي لارا؟ ما في لارا. يعني واش فهمتوا؟ يعني هادشي اللي كاين. المهم انا هدرت وبلا ما تبقاو انا هادشي اللي كاين، كل واحد يدخل في سوق راسو، كل واحد بارك من الجلد. لا صافي جلدنا، ماشي جلدنا، واقع، ما كاين لا جلد لا والو، هادشي واقع، عشنا من ورا الفيلا وعشنا، فهمتي؟ فين هو إبرة؟ ما عنديش إبرة أنا، ما فين هو إبرة؟ ما عنديش، فهمتي؟ يعني هادشي اللي كاين. يعني ناس كتشوفك ساكت، انت ماشي ساكت على حساب انك ضعيف ولا ما عندك ما تقول ولا، بالعكس عندي التليفون هذا فيه عامر مشارجي، ولكن حنا داخلين في سوق راسنا، شادين صافي البرنامج صافي فات، الله يجعل البركه، الله يخلف، فهمتي؟ صافي، ولكن باقي لاصقين، باقي تابعين، باقي تابعين كيحضروا، وانت اجريد وما شنو. رفع قضية شني بلال، أحد يقرب منك يرفع على قضية. لا لا، أنا كناخذ حقي بإيدي، كناخذ يدي كيعجبني ناخذ حقي بالقضاء، كياخذ الوقت. انا كيعجبني ناخذ sur place، تكون عندي ردة الفعل sur place، بلاصة، بالكي فهمتي، بالكي يستوعبوا. فاتح طلبات، فاتح طلبات، فاتح طلبات، فاتح طلبات، فاتح طلبات. لا راه يمكن لعبة جولة، لا راه لعبة جولة يمكن ما تحاشي.